نهار اليوم صحة عيدكم مسين ونهار اليوم مبروك عيدكم. السلام عليكم الأحباب، صحة فطوركم. رانا في السهرة في ليلة 27. شو نقول لكم، هذه الخاتمة تاع لي كاتو تاع العيد، ختامها مسك بإذن الله. راح ندير البنيون واش عندي في الدار. داكور، انا بنيون نديرو جون شوكولا بونتي، سي فو كونيسي العشاق نوات كوكو. دونك من برا كاتو، من الداخل الحشوه تكون بنوات كوكو، ومن بعد انكلاصاج وشوكولا. بوغ لو غاتو انا قلت لكم نخدمو واش عندنا في الدار. كانوا عندي هاد لي بتي باغ، رحيتهم هامليك، زدت معاهم 2 مغارف تاع كاكاو و2 مغارف معمرين تاع شوكولا اون بودر. نخلط لوتو. راني شاركتكم كامل واش درت في العيد هذايا. نخلط لوتو. لو شوكولا اون بودر علاش خلطته مع الكاكاو؟ بون برومييرمون الكاطو تاعي هذايا صامت، ماشي حلو بزاف. اللي مارفين يشروه انا نشريه بوغ لي ديسير. و سيكوندو il parfume très bien chocolat en poudre. Il parfume très bien le chocolat en poudre. واش نزيد معاه؟ هنايا كان عندي شويه لوزي فيلي كيما ديكوريت البقلاوه المبرومه، كاوكاوي فيلي بلوتو، والمكسرات اللي قعدوا لي من لي غاتو كاع هادو هما خلاصو. راني خلطتهم. حلوه الترك نورمالمون نديرولو ما عنديش، اللي عنده حلوه الترك يزيد، اللي حب يزيد اي اضافه غاتو تخسر لك بتي فوق تخسروا لك، ارحيهم وديريهم هنايا. واش نزيد انايا بيسك جو فو لو غو تاع الشوكولا يكون اكسونتوي. عندي هنايا بات داروم شوكولا، دوك نبدا نخلط بيدي ومن بعد بات داروم شوكولا. درت اون غروند كويير سوب. وهنا عندي 125 غرام تاع مارغارين، ماشي رامولي، دوبتها في الميكرووند، 125 غرام. دوك هنا اوبليجي نخدم بيدي، سمحوا لي على الصوت المزعج هذا. ما حبيتش نكثر الزبده باش باسكو جينيرالمون شتو البنين يدير الحريق كي ناكلوه. ديجا لودور تاعو ديجا بدات راهي تهبل. هكذا نبسوه مليح هذيك الزبده. من بعد باش حوش حنزيد ندير له هنايا، نزيد ندير له لا جولي. عندي هنايا 3 كويير سوب دو جولي نوتر. هاي ليك نسيي نطم بيها، وإلا خصتني نكمل بالعسيله. لا جولي تعاونو باش يجي متمسك مليح. وللحشو جو في اوتيليزي لا شانتيي، بودر شانتيي، الماء بارد نطلعها به. علاه؟ باسكو ما نقدروش نطلعوها بالحليب، كنطلعوها بالحليب ما تشدناش. وهذيك لا بودر شانتيي كنطلعها بالماء البارد، نخلط لها لا نوات كوكو، نكمل نطمها كيما قلت لكم. دوكا راني درت لا جولي، نكمل انا نطمها دوكا بالعسل. شربات اللي خدمتها، ونعاود نولي لكم باش تشوفوا كيفاش نكمل نطم هادي. ونطلع كاس تاع بودر شانتيي مع كاس ما بارد بيان غلاسي، ونجي نوري لكم كيفاش جاجوت لا نوا كوكو، وتشوفوا لاباط هاديه واش تا، ونبداو نفاصونيو في لي بونتي تاعنا. هاي ليك لا شانتيي لهنا كيما قلت لكم. درت نعطيكم استيوس، درت كاس ما بارد بيان مع كاس شانتيي لا ميم ميزور، طلعتهم بالباتور. كي شفتهم بدات تتقال، زدت انكور نص كاس ماء وعاود طلعتها بوندون 10 مينوت. شوفوا كيفاش تخرج لكم بيان ايباس. يسمى هنايا ان رياليتي عندي كاس ونص ماء مع كاس بودر شانتيي. بصح راني قلت لكم طلعوا مع الاول كاس ماء مع كاس بودر شانتيي، ومن بعد باش تزيدوا النص وتزيدوا تطلعوها. درت ليكستري دو نوات كوكو كومون بارل دو بونتي. وهنايا حنزيد لا نوات كوكو، عندي كاس، ونخلط ونشوف اسكو تحتاج كاس واحد اخر ولا لا. هاد البنيون اللي عشاق لا نوات كوكو، اللي ما يحبش لا نوات كوكو يدير اون اوتر فارس، غير بالعقل باش ما تحبط لكمش.
من بعد تزيد تتماسك. فوالا. واش ندير دوكا؟ نحكم بلاستيك ملي وجدتو انايا قطعتو من قبيله اليمونتير، نحط فيه اون بارتي نتاع البنيون ديالي. هاي ليك بعد ما تماسك، وبعد يزيد يتماسك قد ما يقعد قد ما يشرب. نحط اون بارتي نقسمها اون دو باش لافاق تاعي تاني نقسمها اون دو. هاوليك نخلوه هكذا ناشف باش يحكم منا. نجيب نوط بلاستيك نعاون روحي به ونبدا نخدم بالحلال. نحلو رقيق قد ما نقدر، نعاود نسقمها شاك فوا بوغ افوار ان ريكتونغل هكذا باش الحواف يجونا مفينين. نولي منا كيف كيف نسقمو مليح. هكا ونعاود نحط البلاستيك ديالي ونعاود نفتحو مليح. سي بور لو رولي ابري. ومن بعد نخلوه يبرد ان بون مومون، ندوبو الشوكولا تاعنا. يا ترى نتوما وين وصلتو مع لي كاطو؟ ندوبو الشوكولا تاعنا ونكلاصيوه. سي تري سامبل ويجي بنين. هذا هو لو كاطو بريفيري تاع مي بتيت. قد ما ندير حلوى يقعد البنيون سي لو بريفيري تاع الدراري. نعاود نسقمو توجور، سقمو الحواشي مليح ومن بعد عاونوا روحكم بالسيلوفان. هاوليك مازال نزيدو نحلوه. علاش نحلوه رقيق طابق باش من بعد كي نديرو لا شونتيي ما تسخنش في يدينا. وعلى بالكم كوم عندنا شونتيي هنايا ايتو دونك يفو تخلوه في الفريجيدر. جيتال شوفوا ديجا هاي شربت. ندير اون كوش، ندير لا موتيي تاع الخليط تاعي، لا موتيي الاخرى ندخلها في الفريجيدر. شوف جيتال هكذا. ما نروحش حتى للطرف كامل باسكو علاه راني كي رايحه نقسم. شوف دوك نبدا نلوي غير بالعقل، غير نو بريس، غير بالعقل. هذه بنتي دايره حاله مع الخطوطه. هكذا مام ولا تقسم لكم ولا ما تخافوش. انا هكذا هذا نحطو في الفريجيدير ولا في كونجيلاتور بوندون اون دمي اور، نخليه يبرد مليح ومن بعد نعاود نولي لكم.
راني هنايا نكوبي ونكلاسي او ميم طون. شوفوا هاوليك سافا ايتر ان بو ديفيسيل باش ما نخبيش عليكم. بوركوا باسكو عندنا لو كلاصاج سخون. هنا دوب شوكولا برك داكوغ هكا ونحطو فوق بابي د كويسون نخلوه توت اون نوي ولا يواسي. قلت لكم سافا ايتر ان بو ديفيسيل باسكو شوفوا عندنا هنايا الحشوه هايديك لو رولي ديالنا اللي ياكل حبه ما يزيدش نحطوه هنا نكلاسيو كارطيو توجور شوكولا ديالكم فوق لو بان ماري هكا بالزيت خلوه يطيح مع الجناب. هذيك الشوكولا الفا بروتيجي اوسي واسمها الفا بروتيجي لا نوا كوكو تاعنا مع لا شونتي. راكم تشوفوا كيفاش هاوليك نخلوه يقطر مليح من الشوكولا هكذا ونحوه فوالا هكذا ونحوه نزيد هكا. راني رققتهم شويه الاولانيين درتهم شويه خشان دوكا راني رققتهم باسكو سينون بزاف خشان. نحط هنايا فوق هاديه اللي نقلو بها بطاطا ايتو الشوكولا توجور غارديوه واسمو غارديوه سور لو بان ماري. انا جي يوتيليزي شوكولادا شوكولا نوار وغلاسيو يبرد لكم تم باسكو الكاطو تاعي كنت خليته في كونجيلاتور فوالا. تحبوا تزينوه بنوع كوكو من قبل زين من الفوق زينوه. انا ما نزينوش نكتفي هكذايا نخليه هكا يشيح كما راكم تشوفوا. نخليه يبرد ومن بعد نشوفوه في الكيسات. فوالا هاوليك لو كاتو هاو يبان بيان لاكوش تاع لا نوا كوكو لاكوش تاع البنيون. نغارديوه برك في الفريجيدير باسكو على بالكم بلي لا شونتي تحب البروده. هذا هو انايا مسك الختام ليا الكاطو ديالي كملت ما زيد ندير والو الحمد لله اللي درتو فيه خير وبركه. نقول لكم ان شاء الله عيدكم بالصحه والهنا وينعاد عليكم ان شاء الله وعلى وليداتكم ولا فامي ديالكم بالخير واليمن والبركات. صحه عيدكم ونتلاقاو في فيديوهات واحد اخرين ان شاء الله. ربي يفرقنا بلا ذنوب ان شاء الله وملاقات الخير.